السلام عليكم. كما قلنا غادي نديرو ان شاء الله دي فيديو. يعني هذه سي نوتر بروميير فيديو واختاريت لو سوجي ديال لا فيبر اوبتيك. يعني كنا كنسمعوا بلا فيبر اوبتيك ولا كنعرفوا لا فيبر اوبتيك، ولكن ما كنعرفوهاش اون ديتاي. ما كنعرفوش سي كوا لا فيبر اوبتيك، لي تيب ديال لي فيبر اللي كاينين وبعض الاستعمالات ديالها. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا اون ديمونستراسيون ديال لو سوداج اوبتيك. دونك بالنسبه يعني هاد لا فيديو هادي تقدر يعني يستافدوا منها لي زاماتور ديال لي ريزو ولا لي زيتيديون اون ريزو انفورماتيك ولا لي ريزو télécommunication. Donc comme simple définition ديال la fibre optique، بعدا la fibre optique c'est un câble اللي كيكون يعني qui comporte des fibres de verre، يعني des fibres en silice. La matière c'est le silice utilisé pour les réseaux de télécommunication pour transporter des données à haut débit dans des signaux lumineux. كما كنعرفوا pour les câbles يعني العاديين soit informatiques soit téléphoniques، كيكون la matière c'est le cuivre. Donc كيمشي فيهم un signal analogique. هنا on parle de lumière، يعني on parle d'une vitesse de transmission de données. Donc pour la constitution physique ديال la fibre optique، كنلقاو لام ديال لا فيبر ولا لو كور، كنلقاو اون غين اوبتيك، لو ريفيتمون لارماتور اون فيبر ولا لا غين اكستيريور. بالنسبه لي رول ديال شاك اليمون، بالنسبه لا غين اكستيريور elle sert à protéger هاد لا فيبر هادي من يعني لي زانتومبيري اللي كيكونوا سوا الشمس سوا الشتا، ومن يعني من كتبروتيجا ايغالمون من ليكرازمون. وكتكون عندها واحد الخاصيه اونتي رونجور، يعني هذا لو بلاستيك هذا كيكون عنده خاصيه اونتي رونجور باش كيحميها من لي رونجور. يعني كنعرفوا الانستالاسيون ديال لو كابل كيكون سوا ايريان سوا سو تيران، يعني وتما كيكونوا الفيران يعني يقدروا ياكلوا لنا الكابل، دونك هذه كتحميها. بالنسبه لي تيب دو غيناج اللي كاينين، كنقدروا نلقاو مثلا ان كابل افيك دوبل غيناج، يعني كتكون غين اكستيريور وغين على الانتيريور، وكتقدر تكون ان غيناج ارمي ميتاليك، يعني كيكون فيها ان ميتال هنايا اللي كيحميها على حسب لو ميليو فاش غادي ندوزو لو كابل ديالنا. بالنسبه لهاد لارماتور اون فيبر، هاد لارماتور اون فيبر كتكون بور كومباكتي داك لو كابل ديالنا وبور غاردي ديك لا كونسيستونس ديال لو كابل. بالنسبه لو ريفيتمون ديالنا، هاد لو ريفيتمون هذا كيكون غالبا ان ريفيتمون دو كولور. دونك كيكون عنده واحد لو ديامتر ديال 250 ميكرومتر. هاد لو ريفيتمون كيكون هو اون بلاستيك، والدور ديالو هو يعني هذيك لا كولور ديالو، يعني باش كنعرفوا اش من فيبر اللي غادي نسوديو. والدور ديالو كيكون حتى هو بور بروتيجي يعني هاد لاغين هادي ولا كور اللي كيكونوا اون سيليس، و بور امورتير لي شوك. ويعني ملي كيكون مثلا ان تيغاد دو كابل بعض المرات كيكونوا دي كوربور اكسيسيف، هو كي امورتي شويه داك لو شوك باش ما يتهرسش لينا لو كابل ديالنا. بالنسبه لهاد لاغين اوبتيك كتكون اون سيليس، يعني هي بحال كتلعب الدور ديال ان ميغوار ريفليشيسون ديال لو سينيال اللي كيدوز لينا في لو كور ديال لا فيبر. دونك هاد لاغين كتكون واحد لا ديمونسيون ديالها ديال 125 ميكرومتر. بالنسبه لو كور ديالنا، هاد لو كور سي ليليمون برينسيبال. دونك لو كور كيكون يعني اون سيليس، حتى هو اللي كيدوز فيه داك لو سينيال لومينو، وهو سي لوي كي ديفيني لو تيب دو كابل، واش سي ان كابل مونومود ولا سي ان كابل ملتي مود. الوغ بالنسبه قبل ما نشوفوا لي تيب دو كابل اللي عندنا، غادي نهضروا شويه على لا بروباغاسيون ديال لا لوميير ولا لو ريون لومينو في ان ميليو. بالنسبه لو ريون لومينو، يعني كيكون مثلا ملي كيضرب في اون سيرفاس، نفترضوا انه مثلا هاد لا سيرفاس هادي هي الشرجم ديال الدار. يعني ملي كضرب مثلا الشمس في الشرجم ديال الدار، كيكون عندنا دو ريون، كيكون عندنا ان ريون ريفليشي وكيكون عندنا ان ريون ريفراكتي. لو ريون ريفراكتي هو اللي كيضوي لينا الدار، هو اللي كيدخل باش كتضوى لينا الدار. بالنسبه لو ريون ريفليشي هو ملي كتكون مثلا في الخارج ديال الدار، ملي كتشوف داك الشرجم كيعميك، يعني كاين ان ريون اللي كي ريفليشي من هذا لو ميليو هذا.
يعني بالنسبه لهاد لو غيون ريفراكتي، بالنسبه لينا في لا فيبر اوبتيك، يعني هذا هو لو كونسيبت ديال لا فيبر اوبتيك. هاد لو غيون ريفراكتي كيكون ضايع بالنسبه لينا، وعنده ان انديس باش كنحسبوه. باش كنحسبوا هاد لانديس دو ريفراكسيون، كنحسبوه كناخذوا لا فيتيس ديال لا لوميير في لو فيد اللي هي ابوبري 300 كيلومتر بار سكوند، وكنقسموها على لا فيتيس ديال لا ميم اوند في داك لو ميليو. في لو ميليو كيعطينا لانديس دو ريفراكسيون. دونك باش ما كان لانديس دو ريفراكسيون الا كان كبير، يعني لا لوميير كدوز لينا تري لونت في هاد لا سيرفاس هادي. الا كان لو لانديس دو ريفراكسيون صغير، يعني عندنا عندنا لا لوميير كدوز مزيانه. بالنسبه باغ اكزومبل يعني لانديس دو ريفراكسيون في الماء، يعني لا لوميير كتمشي ب 75% ديال لا فيتيس ديالها في لو فيد. بالنسبه لو فيغ يعني كتمشي حتى ل 60% ديال لا فيتيس ديال لا لوميير في لو فيد الا كان لو فيغ اون بون كونديسيون. دونك دابا غادي ندوزو لي تيب دو فيبر. بالنسبه لي تيب دو فيبر عندنا دو تيب، عندنا لي فيبر مونومود وعندنا لي فيبر ملتي مود. بالنسبه لي فيبر مونومود، هاد لا فيبر مونومود اشنو هي الخاصيه ديالها؟ كنستعملوها في لي لونغ ديستانس. علاش كنستعملوها في لي لونغ ديستانس؟ لحقاش لو كور ديالها هنايا يعني كيكون عنده واحد لو ديامتر ديال 9 ميكرومتر، دونك كيكون لو كور صغير، وكتكون داك يعني داك لا لوميير انجيكتي كتكون قريبه يعني لديك لوند، كتكون لا غروندور قريبه لا غروندور ديال لا لونغور دوند ديال لا لوميير انجيكتي. يعني هاد 9 ميكرومتر قريبه لا غروندور ديال لا لوميير دوند انجيكتي. دونك كيمشي لنا فواحد لو سينيال لومينو لينيير، يعني ما كتكونش عنده اون ريفراكسيون. داكشي علاش كيمشي لينا دو تري لونغ ديستونس. وهذه اللي كنشوفوا اون بلو اللي 125 ميكرومتر هي اللي قلنا لا غان اوبتيك، اللي تكون كوم ان ميروار ريفليشيسون. هذه فين غادي نعرفوا الاهميه ديالها؟ غادي نعرفوها في لي فيبر ملتي مود. بالنسبه لي فيبر ملتي مود عندنا دو تيب، عندنا لي فيبر اسو دانديس وعندنا لي فيبر اغراديون دانديس. بالنسبه لي فيبر اسو دانديس هادو ما كنستعملوهمش بزاف لحقاش عندهم لو كور ديالهم كبير بزاف. دونك لانكونفينيون اللي عندهم انهم اللي كيمشي لو سينيال كيتريفراكتا افيك يعني بروسكومون مع ديك لا سيرفاس ديال لا غين اوبتيك. دونك كيكون عندنا اون بيرت دو سينيال، اون تري غروند بيرت دو سينيال. انا كنشوفو باغ اكزومبل لامبولسيون دونطري ها هي مزيانه، عندنا لامبولسيون دو سورتي يعني ضعيفه بزاف، لو سينيال ضعيف بزاف. باغ كونطخ هنايا بوغ لا فيبر اغراديون دانديس كيكون عندها لو كور يعني دو 50 ميكرومتر وكاينين ديال 62.5 ميكرومتر. هادو كيمشي لو سينيال افيك ان بروفيل بارابوليك، دونك ما كيكونش داك الاحتكاك بروسك مع لا غان اوبتيك. دونك ما كيكون عندنا داك لانديس دو ريفراكسيون صغير. بالنسبه لو سينيال كما كنشوفوا لو سينيال كيكون مزيان. هنايا كتكون عندنا دو تري بوتيت بيرت في لو سينيال. هاد لو تيب دو كابل كنستعملوه في لي كورت ديستونس في لي ريزو لان ولا لي ريزو متروبوليتان، يعني كي نو ديباس با لي 160 كيلومتر تقريبا في لا سوبرفيسي. دابا غادي نشوفوا يعني لي تيب دو ديبلوامون ديال لا فيبر اوبتيك. بالنسبه لا فيبر اوبتيك كنلقاوها بزاف في لي ريزو ديال لي كاميرا دو سورفيونس، يعني في لي فيل، سورتو في لي غروند فيل. يعني باغ اكزومبل ناخذوا كازابلانكا، لي كاميرا سورفيونس اللي كيكونوا في لي رون بوين ايتترا كلهم دايرين لهم لا فيبر اوبتيك. علاش؟ لحقاش يعني la vidéosurveillance demande une certaine interactivité ou demande يعني interactivité réelle. يعني خص داك لو سينيال يوصل يعني à une très grande vitesse باش كتكون عندنا ديك ليماج يعني انستونطاني. داكشي علاش كنستعملوا لا فيبر اوبتيك، لقاش عندها اون غروند بوند باسونت باش دوز لنا داك لو فلو ديال لي زيماج فيديو. دونك بالنسبه للاستعمال الثاني اللي كنقدروا نلقاوه كان يعني بالنسبه
des administrations. كنقدروا نلقاو مثلا اون ادمينستراسيون كبيره فيها بزاف ديال لي باتيمون كيديروا مثلا ان لان افيك لا فيبر اوبتيك بور افوار اون غروند بوند باسونت. ولكن هاد لو بروبليم كي سو بوز هو لو كو ديال لامبلونطاسيون ديال ان ريزو فيبر اوبتيك اللي كيبقى تري زيلفي. داكشي علاش كيفضلوا انهم يديروا دي ليزون راديو ارسيان اللي كتكون كتعطينا ان دي بي يعني بلوس كو 500 ميجابيت بار سكوند، وكيكون يعني حتى في لو كو ديالها كيكون على بورتي، وحتى في لا مانتونونس ديالها يعني كتكون يعني مانيابل. دونك بالنسبه للاستعمال الاخر كنلقاوه في يعني عند لي زوبيراتور. بالنسبه لي زوبيراتور تليفونيك دابا دخلت يعني لا فيبر اوبتيك، ولات الاف تي تي اش يعني فايبر تو ذا هوم، ولا اف تي تي او يعني فايبر تو ذا اوفيس. بالنسبه للاركيتكتور ديال لوبيراتور كتكون عنده اون سونترال اللي فيها دي زارموار افيك دي تيروار اوبتيك يعني بور لي زابوني. هذاك يعني كيكون عندنا ان كابلاج، يعني كيكون عندنا ان كابلاج سوتيران بارتو دون لا فيل. دونك وكيمشي هاد لو كابلاج كيتفرق لدي بوين دو ميتواليزاسيون. هاد لي بوين دو ميتواليزاسيون سو سون دي زارموار اللي كيكونوا في شاك كارتيي، بحال باغ اكزومبل داك سو ريبارتيتور تليفونيك اللي كيكون في شاك كارتيي، كيكون داك لو تكنيسيان كيجي بور برونشي دوك لي لين تليفونيك اكسيتيرا. كيكون عندنا هاد لو بوين دو ميتواليزاسيون اوبتيك. دونك هاد لو بوين دو ميتواليزاسيون اوبتيك كيعطي حتى هو دي بوين دو برونشمون. هاد لي بوين دو برونشمون كنلقاوهم مثلا معلقين في الحيط ديال شي دار، اللي منها كيفرق لنا لا فيبر اوبتيك لداك لو كارتيي، ولا كنلقاوه في ان باتيمون باش يعطي لكاع يعني الناس اللي كاينين في داك لو باتيمون. بالنسبه لا بارتي تيوريك ديالنا ساليناها دابا، وان شاء الله ندوزو لا ديمونستراسيون ديال لا فيبر اوبتيك. بالنسبه لا ديمونستراسيون غادي نشوفوا اول حاجه يعني لو كابل اوبتيك هو هذا. دونك هنايا كنشوفوا هاد لاغين اكستيريور من بلاستيك، ها هي قاصحه شويه. بالنسبه لهاد لارماتور ها هي اون فيبر، وهاد لي تيوب هاد لي تيوب دو كولور سي ان روبير بالنسبه لو كابلاج، يعني بحال هاد لو ريفيتمون هذا ديال لي بران، حتى هو سي ان روبير بالنسبه لو كابلاج باش كنعرفوا اين كابل اللي غادي نسوديو. دونك بالنسبه لا سودوز ديالنا هي عندنا لا سودوز هنايا، هذه دو مارك ايزي سبلايسر. عندنا بالنسبه لي زاكسيسوار ديالها كاين لا كليفوز اللي كتقطع لنا لي بران، كاين لو بانس دو دينوداج. وبالنسبه لهاد لا سودوز هادي عندها دي موديول دي سوبور ديال لا فيبر اوبتيك، هادو دي سوبور دو بوتي تاي بالنسبه لي بران ديال لي كابل، وهادو بالنسبه لي سوبور دو غروند تاي بالنسبه لي بيكتيل باغ اكزومبل بور لو سوداج في لي تيروار اوبتيك ولا لي زيكيبمون اخرين. دونك دابا غادي ندوزو لا ديمونستراسيون. دونك كناخدو الكابل ديالنا، هو نورمالمون بالنسبه لو كابل يعني كندينيدو لو كابل واحد 1 متر ولا 70 سنتيمتر باش كيبقى عندنا لو مو، باش يعني كنديرو في دوك لي ديسكيت ديال لي بواط جونكسيون ولا ديال لي تيروار اوبتيك. حنا هنايا غادي نخدمو عادي جوست بور لا ديمونستراسيون. دونك كناخدو لو بران ديالنا اللي هو هذا، دونك غادي ندينيديوه. ابخي دينيداج كنديرو ليه نيتواياج بالالكول. دونك غادي نديروه في لو موديول. فوالا. ابخي غادي نقطعو لو كابل ديالنا باش يجينا في لا سودوز.
فوالا غادي نيطوايو ونحطوه في لاسودوز ديالنا. فوالا بالنسبه للوطخ كابل سي لا ميم اوبيراسيون. هنا اللي كنزيدو هاد لو مونشون هذا ولا اللي كنسميوه لا سموف، و سي ان توب ايزوتيرميك pour la protection ديال هاد لا سودور هادي اللي كنديرو. دونك غادي ندخلو لو كابل هنايا. فوالا غادي نديريوه ونيطوا. نديروه في لو موديل. La même chose, on coupe. وكنعاودو نقيو. فوالا دونك دابا غادي نديروه في لا سودوز ديالنا. دونك غادي نشعلو لا سودوز باش نشوفو ليطا ديال لي كابل ديالنا. ها هو بالنسبه لهنايا هذا سي ان كابل ملتي مود مونو مود سينجل مود. يعني بالنسبه لو كور ديالو هو هاد لا بارتي بلونش هادي، و ديك لاغين اوبتيك هي هاد لا بارتي نوار هي اللي كتكون يعني لو ميغوار ريفليشيسون. يعني دابا غادي ندوزو لا سودور. فوالا دونك لا سودور ديالنا دازت مزيان. كانت عندنا اون بيرت استيمي ديال 0.03 ديسيبل. يعني سي اون استيماسيون اللي هي مزيانه. دونك لا سودور ديالنا دارت مزيان. الوغ دابا غادي ندوزو لا بروتيكسيون ديال هاد لا سودور، وغادي نديرو لو توب ايزوتيرميك ديالنا في لو فور. دونك كنسونطريو هاد لو توب هذا وكنديروه في لو فور. فوالا دونك دابا اون فا لونسي لو فور. ملي كنلونسيو لو فور غادي نشوفو هنايا ولا احمر. يعني بالنسبه لهاد لا سودوز هادي، بالنسبه لهاد لا سودوز كنستعملوها بزاف في لي سودور اون اف تي تي اش. يعني ما يعني هي ماشي بحال لي سودوز الاخرين اللي كيكونوا يعني كيقبلوا انهم يخدموا في دي زون بحال هكا اللي كتكون فيهم الشتاء ولا العجاج ولا. فوالا دونك ها هو عاطينا هنايا كوم كوا قرب يسالي. اي فوالا عطانا لو بيب. دابا غادي نشوفوا لو ريزولتا. ها هو يعني لا سودور ديالنا مزيانه. اي اون لا بلاص في بلاصتها في لا ديسكيت. دونك هادشي سي تو بور لا ديمونستراسيون. شفتوا دابا كيفاش اون في لا سودور ديال لا فيبر اوبتيك، وان شاء الله غادي نشوفوا في دوطخ فيديو غادي نهضروا على لي ريزو انفورماتيك يعني كابلاج انفورماتيك، نشوفوا كلكوز استوس ديال الكابلاج. دونك وغادي نشوفوا ان شاء الله في دوطخ فيديو غادي نشوفوا يعني الانستالاسيون ديال لي كاميرا سورفيونس اتسيتيرا ان شاء الله. شكرا على تتبعكم. السلام عليكم.